نعم، أنا الدار البيضاء كما لم تروني من قبل. كنتم تجوبون شراييني قاصدين قلب المغرب النابض. كنتم ملايين الناس. اليوم مكتظة أنا بالفراغ، أعج بصخب الصمت. أراكم تخففون الوطأ يا أبنائي، هذا جميل، خففوا الوطأ. أراكم تقفون خلف الستائر الشفافة تتأملون، وأراكم في الشرفات. لعلكم لم تروني بهذا الهدوء وهذا الجمال. أعذركم، فقد شغلتكم سبل الحياة المتفرقة. صدقوني، أنا البيضاء الرائعة، وأنا فخورة بكم، وأنتم في الحجرات تتحرقون شوقا إلى مدينتكم. خففوا الوطأ أكثر، ليست إلا فترة بسيطة نقطع فيها دابر الجائحة، وتعودون إلي سالمين، تعودون إلى بيتكم الكبير. أنا دار لكم، وأنا بيضاء بكم. لا تدعوا الموت يسود أيامنا حزنا على الأحبة. حافظوا علي وعلى أبنائي، على شيبتي وشبابي، وعلى كل نبض حي فوق ترابي. أعلم أنكم هجرتموني قصرا، فالظرف طارئ والمصاب جلل. أعلم أنكم كلكم شوق للعودة إلي، إلى صدري الذي يتسع للجميع، إلى روح التي تشرع نوافذها على مختلف الثقافات والديانات. سعيدة أنا لأنكم هجرتموني إلى بيوتكم، سعيدة لأنكم تحبونني وملتزمون بما أملته الظروف وما حكم به القدر. أنا اليوم أتجمل لكم، وقريبا موعدنا. صبرا جميلا سنلتقي. مثلما كبرت بكم ماضيا، سنكبر معا حاضرا ومستقبلا. أعدكم بأننا سنعود من جديد من أجل تراب الوطن، فعلى أرضه ما يستحق الحياة.